أنا اللي بعرف وأنا اللي بفهم الدين وأنا بفهم إنه حقي وحريتي. بالنسبة للتحرك اليوم هو تحرك جدا سلمي وجدا محترم. في شيخ تعرض لبعض الستات كانوا لابسين مايويات بلبنان، فنحن جينا دعم له. لا لا للنسوية، لا لا للنسوية. بكفي اعتداء على النساء بالحيز الخاص وبالحيز العام. هيدا التحرك منه حصري بصيدا، هيدا بطال كل الشواطئ العامة. صيدا مدينة أخلاقية، صيدا مدينة أخلاقية. سلاح فرجونا، سلاح فرجونا، سلاح فرجينا. أخلاقية، أخلاقية، تأدب، تأدب. أنا كنت عم مارس حقي الطبيعي والمدني بإني أنزل على بحر مدينتي، بقرا كتابي، بشرب قهوتي، بمشي، بعمل رياضة، بنام على الرمل. مع حرية المرأة بلبس النقاب وبلبس الحجاب وباختيار طريقتها، حتى بلبس المايو وعلى البحر. يعني نحن ما عم نقول تلبس مايو على الطريق، على البحر بدل محل الرسم العادي. صيدا الحضارة ضد القذارة، صيدا الحضارة ضد القذارة، صيدا الحضارة ضد القذارة. اليوم حق الكل يا جماعة، حق الكل، أي حدا في ينزل هلا اليوم على البحر. لو سمحت، ممنوع، ممنوع مؤتمر الصحافي البلدي لغاية على الشاطئ. سكر عينك، سكر عينك. لا لا ما في شيء، صوري لي اياه لمحمد. انا اليوم طلعت صوتي لا اكثر ولا اقل، هن ما استوعبوا، ما حدا استوعب انه انا ممكن يطلع صوتي هالقد. طلع صوتي لوصل حقي وحريتي وانا عم مارس حقوقي لا اكثر ولا اقل. حريتنا وين ما بدنا بلا باي بقعة جغرافية لبنانية.